بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. إن شاء الله يا جماعة دلوقتي هنشوف مع بعض طريقة جميلة إزاي نذبح الطير، سواء أنت لوحدك أو أنت لوحدك وعاوزة تذبحي الطير، سواء حمام، فراخ، بط، أي نوع. دي طبعا الطريقة القديمة اللي كنا بنمسك بيها الطير، نحط رجل على الرجل بتاعه والرجل التانية على الجناح، والإيد التانية تشد، ونضطر حد يجي يساعدنا يشد الجلد عشان العروق تبقى مظبوطة. طبعا طريقة صعبة شوية، لازم حد ومعاك ويمسك وكده. طبعا دلوقتي الشكرة دي يا جماعة هي اللي هتمسكونا. هنشوف دلوقتي ازاي بنعملها. أهم حاجة الشكرة تكون كويسة، ويكون عندي مسمار صلب في الجدار كويس. هجيب الشكرة دلوقتي وأعلقها، كمان علقتها اهو. وأشوف دلوقتي الطير اللي أنا هذبحه، أفتح الفتحة على قد المقاس بتاع الراس بتاعه. هتشوف دلوقتي الفتحة اللي انا افتحها من الجنب هنا كده اهو. شوف انا فتحتها كده على قد الراس، مثلا سواء مع بتاع الذكر عندك او عندك، او الفرخة بتبقى راسها صغيرة. هفتح الفتحة تكون صغيرة. هجيب بقى دلوقتي البطة اللي انا هذبحها مثلا، اللي انا هعلمكم عليها تذبحها ازاي. طبعا احنا مش هنذبح ولا في دم هيندبح عشان سياسة اليوتيوب. هدخلها كده في الشكرة، هتلاقي الراس طلعت لوحدها من الشنطة، من الشكرة كده. كده الشكرة كتفت لي الطير. ما عليا دلوقتي الا ايد هتشد الراس، وايد على طول هتذبح. وبكده يكون انا الدم اللي كان بيطلع من الفرد وهو بيندبح وبيبهدل الدنيا هيبقى محطوط في مكان واحد، واتبع على طول. هنشوف دلوقتي برضو بطريقة تانية اهو للزغاليل. لو انا بذبح حمام، الشكر دلوقتي الجنب التاني كنا بنذبح فيه بط، هنفتح فتحة صغيرة للحمام شكل ما احنا شايفين اهو. هنفتح فتحة على قد راس الحمام، اقيس كده الراس اللي انا هفتح عليها وافتحها بالظبط اهو. شكل ما احنا شايفين اهو، فتحنا الفتحة. دلوقتي هنمسك الزغلول اللي هنذبحه مثلا، نفتح الشكارة ونطلع راسه من الفتحة اللي احنا فتحناها. طبعا هو مغلبنا شوية بس عشان بس بصور لوحدي وماسك الكاميرا والزغلول في ايدي التانية اهو. بعد كده نشد الراس كويس، نمسكها كويس. الايد اللي هي مفيهاش السكينة هشد بها الراس بحيث الودجين بتوع الرقبة يظهروا معايا، واتبع على طول. طريقة سهلة وجميلة، مش هتحتاج حد يساعدك في الذبح. وما تنسوش طبعا الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وان شاء الله في فيديوهات حصرية هتنزل. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.